عشان قدرة إلهية ونقولوا الحمد لله. بصح طولت علي الحالة هكذا، مش قادرة دوك. عايشة وحدي. هذه البراكة وكان درتهاني عندي دركا 3 سنين ونص. خلاص كي قعدت برا، خلاص كي قعدت برا ما عاش نقدر. قعدت برا عامين، من بعد درت الحطب هكذاك، لميت الحطب درتو، زعما نقولوا خير من اللي كان، شوية شوية خير من اللي كانت. نجيب الماء، كي نجيب 12 بيدون نمشي ونجي، نمشي ونجي، خلاص نعيا. عايشة معيشة الميزيرية كأنني في غزة، نجيب في الماء على يدي، électricité ما كاش، الماء ما كاش، عيشة وحدانية. في الليل هنايا ما كاش رجال وما يقدروش يدخلوا لهذه البلاصة. عندي زوج خطرات في السمانة نخدم فيهم، هذوكم اللي راني عايشة بيهم. طيب كيما واش كتب ربي، وعايشة كيما كان الحال. أطلب لهم يشوفوا فيا، السلطات يشوفوا فيا، يفتحوا عليا، يشوفوا يعاودوا يشوفوا ال dossier تاعي. ال dossier تاعي مش مخبي. أنا عايشة بكري، عايشة وحدي، ورانا شادين في ربي.